دائما مع الوصفات الزمن الجميل، الوصفات الاقتصادية والبنينة، الوصفات الخدامات والماكثات في البيت، واللي كيما نقولوا اللي متغربات واللي تقرا واللي بعيدة واللي ما عندهاش فاش طيب. اليوم كل شيء واجد عند اختكم. السلام عليكم، كي راكم؟ غاية لاباس بخير؟ نهار جديد وفيديو جديد، ودائما مع الوصفات الزمن الجميل. انا كيما راكم تشوفوا جبت لكم واحد الوصفة ولا اروع، روعه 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 ولا اروع. زدت لها هذه الوصفة بتاع الزمن الجميل، انا زدت لها واحد الحوايج هكا، تقدروا تزيدوهم تقدروا ما تزيدوهم. صاي بحال كانوا عندي في الدار وزدتهم فيها، بحال القطايف، بحال الطوفيه، العفايس هادو تقدروا تستغنوا عليهم. هنا كيما راكم تشوفوا الكمية تاع القطايف، كانت عندي واحد شوية تاع قطايف وشوية زعما كاع اللي كان عندي شوي شوي حطيتها معاهم يعني، وبغيت نغير لكم فيها وصفه كيما قالت تقليدية وجديدة. صاي هنا كيما راكم تشوفوا عندي كمية، نتوما ديروا حسب الحاجة. عندي كمية تاع البيمو كاطو مرحي، يعني النوعية اللي عندك ديريها. صاي كمية تاع كاوكاو، كمية زعما انا هنايا راني مكثره. هنا شيكولا باش au lieu اللي نديروها من برا انا درتها من الداخل. الوصفة هذه تاع الزمن الجميل، وصفه تاع بكري، mais انا بدلت فيها. صاي خواتاتي هنا كيما شفتوني درت لها حلوة الترك والقطايف، القوقاو والبيمو. نتوما الكاطو اللي عندكم ديروه ديروه. هذه تقطع لكم فوق 100 حبه. انتي بغيتي ديري كمية قليله ديري كمية كبيرة كيما بغيتي. انا سحقيت كمية كبيرة دوبليت المقادير. انتي تقدري ديري زوج كيسان بيمو، كاس كاوكاو، هذا مكان يعني. هذه الوصفة الاصلية، mais الوصفة الاصلية فيها البيمو وفيها الكاوكاو وفيها حلوة الترك. انا زدت لها القطايف وزدت لها طوفيه. نتوما طوفيه والقطايف تقدروا تستغنوا عليهم، تقدروا ديروهم كيما بغيتو. هنا خلطوا المكونات تاعنا كيما راكم تشوفوا، خلطوهم مليح مليح. هاد الوصفة يعني اي واحد تشهى الكاطو ينجم يديرها، ماشي ما ديري السبه، لا ما عندكش ال four، لا ما عندكش الكوشة، لا ما عندكش فاش طيبي، ديريها غير 5 5 في 5 دقائق تكون واجدة، دقيقة 90 ديريها. هنا كيما شفتوني ذوبت شيكولا وبيضه والقهويه. انا اللي كان عندك نتوما تبغوا الشيكولا ديروها في الوسط، تبغوا ترمدوها في الشيكولا. انا ما بغيتش نرمدها في الشيكولا. شوفوا جات واحد المذاق ما نقولكمش. هنا كيما شفتوا درت نص عبر تاع زبدة، تاع الزبدة اللي دائما اللي عندكم. تقدروا ديروا عبر زبدة وعبر خليط ما بين الدهان وعسل. انا كيما شريت لها ال confiture الطوفيه ودرت لها شوكولا. صاي نتوما الا ما درتوش الشوكولا من الداخل وطوفيه شا ديروا لها؟ ديروا لها نص عبر نتاع زبدة ونص عبر تاع عسل. هذه هي. هنا كيما راكم تشوفوا انا بغيت الوصفة، شوفوا هاد الوصفة كاع كي ديتها كاع هبلوا عليها وكاع حوسوا على la recette وكاع شابه بنينه ولا اروع. عندكم المكونات اللي درتهم كاع تقدروا ديروهم. صاي يعني بحال القطايف ولا الحوايج هادوك راكو عارفين شحال هما تكثروا فيها يعطوكم بنه احلى واحلى. بالنسبة للاخوات هنا اللي بغات ترمدها بالشيكولا، انا ما بغيتش نرمدها في الشيكولا، تقدروا تغمسوها في الشيكولا وتعاودوا ديروها في القوقعة. انا بدلت كيما نقولوا بدلت الديكور. صاي وكل وحده كيفاش تبغي. هاي هنايا كيما قال جبت الزمن الجميل مع الزمن الجديد، جديد والجميل في زوج. هذه هي، قال لك جديد حبوه قديم لا تفرط فيه. المهم هنا كيما قلت لكم اللي تبغي كيما نقولوا البنات اللي ما عندهمش فاش يطيبوا هذه الوصفة هذه يديروها البنات الاولاد، دوك اللي كيما نقولوا مبعدين على ديارهم ديروها، هذه سهلة ماهله وبنينه. اللي عجبتكم جربوها، ديروا لها حفظ، خلوها للعيد ان شاء الله، العيد 2026 ربي يعطينا عمر، ديروها للقهوة، ديروها خفيفة ظريفة. وان شاء الله نبارطاجي معكم غير الوصفات تاع الزمن الجميل، الوصفات تاع بكري وتاع التسعينات وتاع كيما قال تاع بكري كاع تاع الالفينات، في البداية تاع الالفينات وفي التسعينات، كاع الوصفات نجيبهم لكم ونحطهم لكم ونقلشكم بهم. هنا كيما راكم تشوفوا، شوفوا الشكل جا كيما قال مخير، هنا سموها كيما بغيتو. واللي وصلت لهنا نقول لك مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه، في فيديو آخر إن شاء الله.